وفاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت نفوسنا تقوى وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا قاضي الأمور ويا شافي الصدور نسألك كما تجير بين البحور أن تجيرنا من عذاب السعير ومن فتنة القبور ومن دعوة الشهود الركع السجود الموفين بالعهود يا رب يا ودود. اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده انت تحكم بين عبادك فيما لا نرضيه يختلفون اهدنا لمن ظلم فيه من الحق بيني اللهم إنا نسألك وخواتمة وجوامعه وأوله وآخره وباطنه وظاهره والدرجات العلى من الجنة والدرجات العلى من الجنة والدرجات العلى من الجنة يا ذا الفضل والعطاء والمنة. اللهم إنا نسألك خشيتك بالغيب والشهادة وكلمة الحق بالغضب والرضا والقصد بالفقر والغنى ونسألك اللهم نعيما لا